السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الجزء الثاني من الدرس ديال لي فيلتر. اليوم غادي نعرفوا شنو هما لي فيلتر دو بروميير اوردر و لي فيلتر دو دوزيام اوردر. دونك لي فيلتر دو بروميير اوردر غنشوفوا فيهم لي فيلتر باس با اي باس اي لي فيلتر دو دوزيام اوردر غنشوفوا الباس با عاوتاني الباس هو الباس بوند اي الكوب بوند. دونك كيفاش كنقدروا نقولوا بان هذا فيلتر دو بروميير اوردر وهذا فيلتر دو دوزيام اوردر؟ تو سامبلومون نقدروا نقولوا هذه دو فاسون جينيرال على اي سيستيم كيف ما كان. نقدروا نقولوا بان السيستيم هذا دو بروميير اوردر وهذا سيستيم دو دوزيام اوردر الا كانت ليكواسيون اللي كنجبدوا منه سي اون ايكواسيون ديفيرونسيال دو بروميير اوردر، بمعنى ان لي فلتر دو بروميير اوردر خاص ليكواسيون ديفيرونسيال اللي كتجبدها من داك لو سيركوي تكون على هذا الشكل. دونك واحد الكوفيسيون ا في الديريفي ديال السورتي بلوس واحد الكوفيسيون اخر في السورتي. دونك في الدومين طومبوريل هادشي كتساوي سي فوا لونطري. دونك هنا عندنا الديريفي بروميير. اذا مادام عندنا الديريفي بروميير اللي جبدنا من هذا السيستيم، دونك كنقولوا بانه سيستيم فيلتر او سيستيم دو بروميير اوردر. دوزيام اوردر شنو غتكون عندنا؟ غتكون عندنا الديريفي سكوند. دونك غيكون عندنا بحال هذا الشكل. دونك ا ديريفي سكوند du sortie plus B dérivée première plus C S de T كتساوي D fois l'entrée. وهادشي كيف قلت لكم في ليتود طومبوريل، يعني في لو كا ديال طومبوريل. علاش كنقول لكم طومبوريل؟ حيت في هاد الدرس ديال لي فيلتر ما غنركزوش على طومبوريل بزاف، غنركزوا على ليتود فريكونسيال، حيت نورمالمون عندنا دو زيتود، ليتود طومبوريل و ليتود فريكونسيال. فوالا هاد لي فيلتر اولا في هاد الدرس ديال لي فيلتر غادي نخدمو سيرتو على ليتود فريكونسيال. دونك هاد ليتود طومبوريل اللي جبدنا منها هاد ليكواسيون ديفيرونسيال عرفنا بها غير واش هاد الفلتر ديال بروميير اوردر ولا ديال دوزيام اوردر، ونقدروا نعرفوا حتى من ليتود فريكونسيال. غادي نوريكم الطريقه كيفاش. غادي نوريكم واحد المنهجيه هي اللي غادي نمشيو عليها هاد بوندون هاد الدرس كامل. دونك غنشدو الفلتر. اول حاجه غادي نديروها غادي نجبدو لا فونكسيون دو ترانسفير. يعني اول حاجه غنديرو في اي فلتر غنجبدو الفونكسيون دو ترانسفير اللي هي سورتي على لونطري. دونك في اس سور في او في الدومين فريكونسيال توجور. فاش غادي نجبدو في اس سور في او اون فا تراسي سكون ابل دياغرام دو بود. دونك في كل فلتر غنجبدو لا فونكسيون دو ترانسفير في اس سور في او وغنديروا ليها ليدونتيفيكاسيون بواحد الفورم كانونيك. دونك كتكون عندنا واحد الفورم، كل فلتر عنده واحد الفورم كانونيك ديالو. دونك كنديروا ليدونتيفيكاسيون بين هذاك الشيء اللي خرج لنا مع الفورم كانونيك، وكنجبدوا واحد لو نومبر دو بارامتر اللي كيطلبوا منا نحدوهم، ومن بعد غنطراسيو الدياغرام دو بود. دابا غادي نبداو خدامين في الفلتر الاول اللي هو الفلتر باس با. وهذا الفلتر غادي نطبقوا فيه كاع دوك لي ديمارش اللي قلنا هنايا وعليهم، وهاد لا ديمارش هي اللي غنبقاو نتبعوا في كل فلتر. اول حاجه شنو خصنا نديرو؟ قلنا خصنا نجبدوا لا فونكسيون دو ترانسفير اللي هي في اس سور في او. داكوغ. دونك باش نجبد في اس سور في او عندي جوج الحوايج هنا نقدر نطبقهم في هاد لو سيركوي هذا. سواء غنطبق لوا دي ماي سواء غنطبق الديفيزور دو طونسيون. الا طبقت لوا دي ماي شنو غادي يطرا؟ غادي نخدم في ليتود، غنخدم في ليتود طومبوريل. دونك بحال غادي نجبد ليكواسيون ديفيرونسيال. انا ما بغيتش نخدم في ليتود طومبوريل، بغيت ندير ليتود فريكونسيال. دونك غادي ندير الديفيزور دو طونسيون. والديفيزور دو طونسيون شنو كيقول لي؟ بان في اس كتساوي هي في او فوا زد سي سور ار بلس زد سي. دونك وكارابيل قبل ما نكمل هاد الفونكسيون ترانسفير عندي هادوك لي ثلاثه لي زيليمون ار و ال و سي. زد ار خصني نعرف لي زامبيدونس ديالهم، راه هي ار. زد سي راه هي 1 سور جي سي اوميغا اللي هي موان 1 سور اولا موان جي سور سي اوميغا. و زد ال كتساوي جي ال اوميغا. دونك هادو غادي نخدم بهم بزاف هنايا. دونك غنكمل هنايا. زد سي غنعوضها بالقيمه ديالها اللي هي 1 سور جي سي اوميغا
sur R plus 1 sur JC oméga. دونك غنوحدو المقامات. اشنو غيبقى لينا؟ غنوحدو المقامات ونكملو الكالكول. مزيان. دابا من هنا غنقدروا نجبدو لا فونكسيون دو ترانسفير اللي هي في اس سور في او اش غتساوي؟ هي 1 سور 1 بلس جي ار سي اوميغا. الا لاحظتوا هاد لا فونكسيون ترانسفير ما خرجتش ليا بدلاله تي، خرجت بدلاله اوميغا. واوميغا شنو هو؟ راه هي دو بي اف، يعني في الدومين فريكونسيال، ما خدامش في الدومين طومبوريل. دونك ها انا جبت لا فونكسيون دو ترانسفير ديال هاد الفلتر هذا. دابا ملي جبنا لا فونكسيون ترانسفير شنو هي ليطاب سويفونت؟ قلنا بان غنديروا ليدونتيفيكاسيون مع لا فورم كانونيك، وقلنا بان كل فلتر عنده فورم كانونيك خاصه به. لا فورم كانونيك اللي خاصه بهذا الفلتر باس با بروميير اوردر شنو هي؟ كتكون هي في اس سور في او كتساوي ك سور 1 بلس جي اوميغا سور اوميغا زيرو. دونك هذه هي لا فورم كانونيك. الوغ ك كيتسمى هو لو غان ديال السيستيم، لو غان اولا ديال الفلتر. و اوميغا زيرو كيتسمى البولساسيون دو كوبور، بولساسيون. و اف زيرو شنو هو؟ راه هو فريكونس دو كوبور، تيل كو ان اوميغا زيرو كتساوي دو بي اف زيرو. مزيان. الوغ دابا هذه هي لا فورم كانونيك، وهذا هذه هي الفونكسيون دو ترانسفير اللي خرجت لينا. دابا شنو غيبقى لنا نديرو؟ خصنا نديرو ليدونتيفيكاسيون. علاش؟ باش نجبدو هاد لي دو بارامتر شنو هما ك و اوميغا زيرو، حيت هما اللي انكوني عندنا هنا. شحال كتساوي ك وشحال كتساوي اوميغا زيرو. دونك باش ندير ليدونتيفيكاسيون بين هاد جوج، هنا عندي 1 بلس جي شي حاجه، دونك حتى هنا خص تكون عندي 1 بلس جي شي حاجه. الوغ ما من هادي وهادي شنو غنستنتج؟ غنستنتج بان ك كتساوي واحد و اوميغا زيرو. إلا لاحظتوا هنا 1 سور اوميغا زيرو كتساوي ار سي، يعني اوميغا زيرو غتساوي 1 سور ار سي. دونك بار ايدونتيفيكاسيون قدرت نجبد لي دو بارامتر اللي كاينين في الفورم كانونيك اللي هما ك و اوميغا زيرو. الوغ دابا غادي ندوزو للفلتر باس هو. الا لاحظتوا لا ستركتور ديال الفلتر باس هو هي هذه. الفرق ما بينه وبين الباس با سي كو في الباس با كتكون ريزيستونس سابقه الكوندونساتور، وفي الباس هو كتكون الكوندونساتور هي اللي سابقه الريزيستونس. دونك دو لا ميم فاصون غادي نكالكوليو في اس سور في او لا فونكسيون دو ترانسفير. اي بور سولا شنو كنديرو؟ قلنا كنديرو الديفيزور دو طونسيون. الوغ في اس كتساوي هي في او فوا شنو؟ فوا ار سور ار بلس زد سي. دونك هذه اش غتساوي لنا؟ هي في او فوا ار سور ار بلس 1 سور جي سي اوميغا. دونك غنبقاو خدامين في الكالكول هكا ونوحدو المقامات ونشوفو واش غادي تبقى لينا. فوالا دونك هذه هي اللي بقات لينا في الاخر. الوغ لا فونكسيون دو ترانسفير اللي هي في اس سور في او اش كتساوي؟ راه هي جي ار سي اوميغا سور 1 بلس جي ار سي اوميغا. دونك هذه هي لا فونكسيون دو ترانسفير اللي خرجت لينا. وكيف قلت لكم قبل، كل فلتر، كل نوع ديال الفلتر عنده واحد لا فورم كانونيك خاصه به، وكل فورم كانونيك ديال كل فلتر كلهم خاصهم يتحفظوا. دونك خاصهم يكونوا عندكم باركور، يعني واخدينهم باركور. لا فورم كانونيك ديال هذا الفلتر هذه ديال هذا الباس هو بروميير اوردر هي جي اوميغا سور اوميغا زيرو سور 1 بلس جي اوميغا سور اوميغا زيرو هنا فوا ك. دونك هذه هي لا فورم كانونيك. فوالا دابا بار ايدونتيفيكاسيون ما بين هذه وهذه. دونك هنا عندنا 1 بلس جي شي حاجه وهنا عندنا 1 بلس جي شي حاجه. شنو هما لي بارامتر اللي خصنا نحدو؟ خصنا نحدو ك و اوميغا زيرو. الوغ بار ايدونتيفيكاسيون غنجبدو اول حاجه اوميغا زيرو. الا لاحظتوا هنايا 1 سور اوميغا زيرو هي ار سي، دونك اوميغا زيرو غتساوي 1 سور ار سي. دونك مادام هنايا اوميغا زيرو كتساوي 1 سور ار سي، ك شحال بقات؟ غتبقى لنا ك كتساوي واحد. فوالا دونك بار ايدونتيفيكاسيون جبدنا لي دو بارامتر ديال الفلتر باس با. الوغ الفيديو الجاي غادي ندوزو للمرحله الثانيه
اللي هي غادي نطراسيو لو دياغرام دو بوت ديال هاد الفلتر باس با اي الفلتر باس هو باش ابري ندوزو لي فلتر ديال دوزيام اوردر.